تكرفصت هي باش نشوف ولدي واحد 20 يوم لان العواشر هادي خصو يجي، ما يبقاش بوحدو تما ويديو عليا لوطيل وانا عندي لا شامبر ديالي هنا يمكن لي يجلس بوحدو. علاش انا بالضبط غنخلص داك الثمن؟ ماشي غير انا، بزاف د الناس يمكن الناس خافوا يهضروا، انا ما كنخافش، كنخاف من الله بوحدو سبحانه وتعالى، هو اللي كنخاف منه. هوية بريس. عندي واحد الالم كبير، واحد بحال حقره، جاتني حقره لانه تفرضات عليا باش نخلص على ولدي اللي جاي من اوكرانيا ويدير الحجر الصحي، الوغ كو هو دار لي دو فاكسان ديالو ودار البي سي ار موان دو 48 اور ونيجاتيف، وتفرض عليه يدير الحجر الصحي. فلي زوتيل كاملين اثمنه خياليه جدا، يعني طلبوا مني 8000 درهم. Donc, heureusement que je peux trouver quelqu'un qui peut partager l'hôtel. Donc, c'est un côté positif et négatif. Positif, c'est que, ce qui est négatif, c'est qu'il n'y a pas de confinement. Parce que quand on partage une chambre, donc, il n'y a pas de confinement. Il y a des partagés, on ne se connaît pas. On regarde sur la page Facebook. معليش. Ok, mais c'est pas grave. J'ai une بجوج من أوكرانيا معليش. ولكن المشكل الحقيقي اللي تصدمت هو أن الهوتيل كلك تدخل كلك تقيل مع ولدك توت لا جورني، نخرجوا نتساراو نتقداو نديروا اللي بغاو. فاين هو الحجر الصحي؟ واش انا اللي غلطه ما فهمتش المعنى ديالو، ولا هذا هو الحجر الصحي بالنسبه للوتيل؟ واش وزاره الصحه عندها علم شنو كيوقع في لوتيلات؟ وسيدنا عنده علم حتى هو بهادشي اللي كيوقع؟ بغيتي نفهم، لان ما يمكنش الحجر الصحي. كندخل جوجل كنقرا، بغيت نحماق، بقيت تنقول واقيلا انني ما كنفهمش، انا اللي جهله، هكا خصو يكون. المفاجاه الكبرى ان هاد الناس اللي جاو داروا البي سي ار موان دو 48 اور الي نيجاتيف. البارح كيعيط لي ولدي وكيقول لي ماما واحد البنيته كنا جالسين معاها وقسطارين وكنضحكوا ونتفلاو وتغدينا ودرنا كاسكروت وتعشينا وبقيت قسطره معاهم، راه جاتها كورونا هزوها لوبيتال. مو شي ديابيتيك، جيت اوبليجي باش نخرج البارح من الخدمه واليوم نمشي ندير التيست. تنتمنى يخرج نيجاتيف، وتنتمنى حتى ولدي يكون ما فيهش نيجاتيف، زعما ما يجيش حتى هو كورونا، لان باش تخلص الفلوس باش يديروا لولدك كورونا سي لو كومبل دون ليستوار. والمشكل انني انا عايشه بوحدي عباد الله، عايشه بوحدي في الدار توت سول، يعني il peut bien être confiné chez lui correctement، ما يخرج ما يدخل ويجلس معايا. علاش غادي ندير لواحد لوطيل ونخلطوا مع الناس ونخليه يخرج ونخليه يدير ما بغا بوغ بيي ان اوتيل؟ علاش كنهي داك لوطيل يمكن الناس يستافدوا منه، ولا عيد تكون فينا مع واحد اخر كانوا يخليوني ندخل انا وولدي وندوزو كونجي وبخير مع راساتنا وما نتفقش هاد الفقصه وهاد الحقر هادي. الفلوس باش نشري الحولي نحطهم في لوطيل. واش هاد الشيء كيبان لكم معقول عباد الله؟ شحال من نهار يخلصوا عليه؟ 10 جوغ 8000 درهم 800 درهم باغ جوغ. داك الساعه نمشي انا وولدي وناخذ كونجي ونجلس مع راساتي مع ولدي، ما ناخذوش في الدار البيضاء، ناخذو في مراكش وندوزو وبخير مع راساتنا. الوغ كو دابا كل واحد كتدخل لوطيل كتلقى اون بيرسون جا وجاو 5 و 6 ديال الناس من عائلتهم. في لي كالكول ديالك كيما بغيتو لي زوتيل كاملين ارشي كومبلي، وما كاينش ان اوتيل اللي فيه كونفينمون ما كيخرجوش الولاد. جو لي كوني كاملين، كلنا على اتصال، وليدات فين باغتو على اتصال يوميا. دونك انا ما فهمتش شنو هو الكونفينمون. بغيت شي حد اللي يصلح ليا ولا يشرح ليا ما معنى كونفينمون، شنو هو الكونفينمون وشنو هو اللي طلبت وزاره الصحه، وشنو هو هذا الاجراء اللي كيخرجوا كيقيلوا اسبريس كيخرجوا لنا القانون، الوزاره قالت فعل ترك. بغينا نفهموا، حنا ناس نجهلوا القانون وبغينا نعرفوا شنو هو بالضبط، شنو طلبت منا الوزاره. واش لو كونفينمون، واش هاد الوزاره عندها ناس كيمشيو كيبحثوا وكيقلبوا افيكتيفمون، واش كاين ناس خدامين كيمشيو يقلبوا واش لو كونفينمون الى ايتي في كوم يفو. كونفينمون يسدوا على ولدنا، يسدوا عليه في البيت، ما يدخل عنده التحد. وهادوك العاملين في الاداره حتى هما يديروا البي سي ار تو لي جور، حيت ماشي انا غنجيب ولدي باش يجيب لي كورونا. الوليد جاي يقرا وخاصو يرجع يكون لهيه لو 20 اوت. اذا مشات جات كورونا جاتو راه سي اون كاتاستروف ناتوريل، باسكو حنا تنحيدوا من الحمله باش نخلصوا على وليداتنا يقراو، فما يزيدوش يتعداو علينا. وما نظنش بان سيدنا يكون على علم بهذا الشيء، سي امبوسيبل سي امبوسيبل. وحتى الناس الكبار جو نو بونس با يكونوا على عين. دونك القضيه راه دايره غير بين الصغار،
سي با بوسيبل. واش لي زوتيل تاهم على عيم لي غران باترون ولا غير دوك لي جيستيونير صغار يفون نيمبورت كوا؟ باسكو كتدخل لوطيل الريستورون كتلقاه عامر، لا بيسين محلول، لا سال دو سبور محلوله، دونك تو فا بيان. اي بونجور كورونا. انا المطالب ديالي دابا الان تنقرا اليوم بانه خرج واحد القانون انه ما غاديش يبقاو يمشيو يديروا الحجر الصحي في لوزوتيل، ياك غادي يديروا 5 ايام في ديورهم. يعني حنايا انا جو مو سون ارناكي. علاش حنايا غادي نخلصوا 8000 درهم وواحد اخر غادي يجي ولدو يديه يدير كونفينمون في دارو سون بروبليم؟ علاش حنايا غادي ندعوا في داك 8000 درهم اي لو كومبل انهم ماشي كونفيني كوم يفو؟ علاش حنا هذا الظلم هذا وعلاش هذه الحقره هذه؟ علاش وجابوها لنا مع العيد مع الدخل المدرسي؟ عندنا مصاريف كثيره. هذاك لو مونطون اللي خلص وممكن تشوفوا دابا في لا فاكتور هي ديك عندك، انا جو لو توش با. داك 8000 درهم ماشي هي الصالير ديالي. مون صالير اللي تري با على 8000 درهم. دونك يمكن لك تخيل في المخ ديالك كيفاش انا خلصت داك لوطيل. المهم تفكر بجميع اللي يمكن لك تخمم فيها، شنو بعت، شنو درت، شنو تكرفصت هي باش نشوف ولدي واحد 20 يوم لان العواشر غادي خصو يجي، ما يبقاش بوحدو تما ويديوه ليا لوطيل وانا عندي لا شامبر ديالي هنا يمكن لي يجلس بوحدو. علاش انا بالضبط غنخلص داك الثمن؟ ماشي غير انا، بزاف الناس. يمكن الناس خافوا يهضروا، انا ما كنخافش، كنخاف من الله بوحدو سبحانه وتعالى، هو اللي كنخاف منه. هوية بريس.